السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا ويوفقكم ويوفقنا قولوا امين. رجعت لكم بحلقة جديدة بدكم تعجبكم ان شاء الله وتدعونا عليها. هي انه شلون نساوي خل حمض التفاح، بالانجليزي اسمه ابل سايدر فينيجر. فبيجي هذا عضوي، نشتريه عضوي اذا بدكم من السوق مع الام تبع الخل، كثير مفيد ومغذي وللحمية وللوزن وللسكري وللضغط ولكل شيء. تشربوها الصبح ومساء او تاخذوها مع السلطات وما الى ذلك والاكل والاطعمه. انا سويتها بالبيت وعم ساويها بالبيت. فاول مره بدكم تبدوا فيها تشتروا وحده عضويه مع المذر مثل ما تكون مع ام الخل موجوده جواتها، وبتبدوا تساووا لحالكم بقى الخل تبع حامض التفاح. فهلا انا هدول اللي سويتهم ليكم شو حاطط عليهم الاشاره انه 3 10 19، يعني اليوم لازم افتحهم وقيمهم وصفيهم. فانا شو سويت فيهم؟ عندي التفاحه، فانتم قد ما بدكم بتساووا بتقدروا. الطميزات تكون ازاز ومعقمه ونظيفه، شايفين شلون؟ تبدأ حتى تبدوا فيها. بدكم تفاحه مثلا بتقسموها شقف صغيره، شايفين شلون؟ حرجيكم اياها شقف صغيره. هلا مثل هي تفاحات شقف صغيره، شوفوا هدول حافتحهم اليوم، شايفين شلون؟ هدول كانوا بالميه اللي هون انا حاططها، كانوا هدول هون حطيتهم اسبوعين مع المي، بتقدروا بقى انتم هي قديش اخذت، بتحطوا فوقها تلتين زياده من المي. واذا اول مره عندكم بدكم تشتغلوا فيها، تشتروا مثل ما قلت لكم الخل العضوي وبتحطوا شويه اول ما تبدوا. اخر الاسبوع الثاني شو بتساووا؟ بتقيموا هدول تفاحات القطع، بتقيموهم كلهم. انا عواد ما قيمهم يعني اخلص منهم، لا حطيتهم بطميز ثاني نضيف كمان وغطيتهم حتى يصيروا هن كمان خل التفاح. هذا بصير بعصرهم وين ما طلعوا كثير يعني، بس بصيروا خل تفاح. هلا هاد بعد ما امتل التفاحات منه لقيته مغطى بمحارم مطبخ، كل مغطى مشان ما حدا ما حدا مشان ما يفوت عليه شيء او يطلع منه شيء. بس تحسبوا حساب 40 يوم من اول ما بلشتوا فيه لا وقت تفتحوه تستخدموه. هلا هذا صار 40 يوم بالتمام والكمال. شفتوا مثل ما ترجيتكم حاطط عليهم الاشارات التاريخ هذا، شايفين شلون؟ فهلا هدول بعصرون لحالهم مساويين خل تفاح لحالهم، وهدول لهم خل حامض التفاح. هذا كثير ممتاز، شايفين شلون معكر من جواته؟ هذا ام الخل الجوانيه تحت. هاي بقدر اساوي فيها هلا خل جديد بعد ما هدول اخذهم السفلانيات بخليهم وبعبي عليهم مي وشقف التفاح وبعير عليهم كمان 40 يوم. هلا شو حنساوي؟ هلا حنصفي هدول هون، شوفوا هلا البقيان بقدر اساوي فيه هلا خلطة جديدة للخل. شايفين اللي حطينا التفاحات بعد ما قسمتهم، هلا بحسبها هي التلت، هلا تلتين فوقهم مي، وعندكم تقل ازاز او معدن، شايفين شلون؟ لانه هذا خل بدكم تنتبهوا ما يكون بلاستيك، بتقلوا فيه وكل يومين بتجوا بهالمعلقة نظيفة بتكبسوا شقف التفاح مشان ما يفوشوا على السطح الاثنين. شايفين شلون؟ بتتموا مغطينهم بقماش او بمحرمه مطبخ، شايفين مع مطاطه مشان ما يفوت عليهم شيء. بعد اسبوعين بتقيموا التفاحات شقف تفاح، بتخلوا المية اللي بقيانه مغطايه لتمام كمال 40 يوم حتى تستخدموها مره ثانيه مثل هدول. بنسكر نعير 40 يوم بنحط هون التاريخ، وهذا كمان نفس الشيء. شفتوا لي وين حطيت غطاء؟ يا غطا يا غطا وينك كنت؟ اوه مطاطه هاي مطاطه. هلا بنعير عليهم. يلا بعد 40 يوم بنشوفكم. حسبتهم بيطلع 4 19 19 4 19 19. بس بعد اسبوعين بدي اقيم التفاحات منهم، شقف تفاحات. ويلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.